الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما، كتابا ختم به الكتب وأنزله على نبي ختم به الأنبياء، بدين شامل ختم به الأديان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الواعين الذين حفظت صدورهم وسطرت أقلامهم ما تنزل على نبيهم من ربهم ونقلوه لمن بعدهم كما حفظوه وسطروه ونفوا عنه تحريف الغالين وتأويل المبطلين. المشاهدون والمشاهدات، أهلا وسهلا بكم ومرحبا، ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في برنامجكم في حلقة جديدة من برنامج في شرف العربية الذي يأتيكم من قناة سلام الفضائية. وهذا البرنامج كما قلنا يتناول تاريخية اللغة العربية من عصر في كل العصور. وفي هذه الحلقة نتناول جزء من مقال كتب في التواصل الاجتماعي في الفيسبوك، وهو بعنوان اللغة العربية في إريتريا، جذور الصراع حول اللغة العربية في إريتريا. وكما قلنا هناك صراع بين الهوية العربية والغير العربية وبين الإسلام وغير الإسلام، فهذا الصراع طويل لم يبدأ حديثا، إنما له امتداد تاريخي طويل. أولا الدستور في أريتريا في الماضي والحاضر. دستور إريتريا عام 1952 في البرلمان الإريتري أو فيما يسمى بالحكومة الإريترية، نص الدستور الإريتري الذي اعتمدته الجمعية العامة في 10 تموز يوليو 1982 المادة 38 اللغات. أولا التجرينيا والعربية هي اللغة الرسمية لإريتريا وفقا للممارسات المتبعة في إريتريا، واللغات المحكية والمكتوبة من مختلف المجموعات السكانية يجوز أن تستخدم في التعامل مع السلطات العمومية وكذلك للأغراض الدينية أو التعليمية وجميع أشكال التعبير. هذا ما جاء في الدستور في عام 1952 فيما يسمى بحكومة إريتريا الفيدرالية. وأقر هذا البرلمان في هذه المادة التجرينيا واللغة العربية هي اللغات الرسمية لإريتريا. وللأسف الشديد أنه كل المجتمع في ذاك الوقت في الخمسينيات كان يتكلم باللغة العربية، والمسلمون أخطأوا حينما اعتمدوا التجرينيا هي لغة ثانية لإريتريا، وأعطوا فرصة للذين يناهضون ويقاومون اللغة العربية. فلذلك كانت هذه اللغة العربية هي السائدة، وكان التعامل بها بين الدول وإريتريا عبر الزمان باللغة العربية كما سيأتي أو أتى من قبل. واثنين وفقا للممارسة المتبعة في إريتريا، واللغات المحكية التي تحكى والمكتوبة لا توجد الآن في إريتريا إلا لغة عربية وتجرينيا مكتوبة ومحكية، ولكن بما أن الحكومة جاءت وطورت ما يسمى لغة الأم اللهجات، ولكن الأمر الآن للغة التجرينيا في أريتريا. وهذه يجوز أن تستخدم في التعامل مع السلطات العمومية وكذلك للأغراض الدينية أو التعليمية وجميع أشكال التعبير. الدستور الإريتري بعد تحرير إريتريا كان 1991، وبعد ذلك كان استفتاء الشعب الإريتري للاستقلال
كان عام 1993، والذي أقر فيه الشعب الإريتري 100% أن إريتريا مستقلة وليست جزء من إثيوبيا. وهذا الدستور الذي نشأ أو كتب سنة 1997 ميلادي، الذي صادق عليه المجلس الدستوري في 23 مايو 1997 المادة الرابعة من هذا الدستور. وهذا الدستور مجمد الآن لا يعمل به. إريتريا للأسف الشديد ليس لها دستور وليس لها أحزاب إنما يحكمها حزب واحد حتى الآن. ففي هذا الدستور المجمد الذي كون أو كتب عام 1997 وصادق عليه المجلس الدستوري، المادة الرابعة ماذا تقول؟ الشعارات واللغات الوطنية. يضمن هذا الدستور المساواة بين كافة اللغات الإريترية. لا توجد لغات، إنما هي لهجات، أكثر من 8 لهجة وأما اللغة المحكية والمكتوبة هي اللغة العربية واللغة التجرينية، وهي كما قلنا اللغة التجرينية أو التجرايت والأمهرية هي من اللغة الجعزية الحميرية السبئية، تكتب بالحرف المسند. فهذا كلام يقول صاحب المقال صراع اللغة العربية، هذا كلام ضبابي فيه غموض عام وغامض، والهدف هو إبعاد اللغة العربية بشكل منظم لتكون التجرينية اللغة الفعلية والعملية في إريتريا. لذلك نجد أي مستند في الحكومة الإريترية يكتب من جهتين، جهة باللغة التجرينية وجهة باللغة العربية. ولكن حينما تأتي أنت الذي تنطق باللغة العربية وتريد أن تكتب البيانات باللغة العربية يرفض ذلك، فلازم تكتبه بالتجرينية. وهكذا يعني فرضوا لغتهم. نحن لا نختلف أو ليست لنا مشكلة مع التجرينية، إنما التجرينية هي لغة عربية قديمة حميرية سبئية، لكن الفرد هو له مقصد آخر. يعتبرون اللغة العربية هي لغة الإسلام ولغة الدين الإسلامي وهكذا. ولكن هذه اللغة التجرينية أو الأمهرية والتجرايت هي برضو من اللغات العربية. فيقول كما هو الحال اليوم في إريتريا تحت حكم العصابة الحاكمة في إريتريا. إذن اللغة الرسمية هي عربي، ولكن فرضت التجرينية في كل المجالات، في الدراسة، في الاحتفالات، في كل شيء. وصار الآن إذا ذهبت إلى إريتريا لا تستطيع أن تتحدث بالعربية أو غيرها إلا أن تتحدث باللغة التجرينية. ولكن دستور عام 1952 كان واضحا وحدد اللغتين العربية والتجرينية كلغتين رسميتين. حتى ما يسمى بلغة الأم أو اللهجات حينما يتعلمها الطالب في المدرسة ويتخرج بعد ذلك مثلا من الثانوية يذهب إلى الجامعة، أو من المرحلة الابتدائية يذهب إلى الثانوية فيدرس باللغة الإنجليزية، وحينما يأتي للتوظيف يفرض عليه أن يكون تعلم اللغة التجرينية، بينما هو درس بلهجته ودرس باللغة الإنجليزية. وهذا تناقض في الفهم. فلذلك أما دستور 52/1900 ميلادي فكان واضحا محدد اللغتين العربية والتجرينية كلغتين رسميتين لإريتريا. بعد الاستقلال الوضع أسوأ، ولكن ماذا عن المستقبل؟ مستقبل إريتريا، مستقبل اللغة العربية في إريتريا مستقبل ظاهر الآن، ولأول مرة الآن مثلا تنقل شعائر صلاة العيد باللغة العربية على الفضائية الإريترية.
يعني لأول مرة كما قال المفتي والخطيب عيد الفطر الشيخ سالم إبراهيم مختار، لأول مرة يعني منذ أكثر من 50 عاما لم تنقل لا في عهد إثيوبيا ولا في عهد الحزب الحاكم الآن، ولكن هنالك تغيير لصالح المسلمين. أقرت اللغة العربية والآن يدرسون اللغة العربية في المعاهد في أسمرة وكذا، وهنالك تحويل وهنالك تحول وهنالك مستقبل إن شاء الله للغة العربية وللمسلمين في أريتريا. إذن نحن لا نستجدي بأحد ولا ننتظر الموافقة أو التكرم من أحد، سواء كان في داخل إريتريا أو في أي مكان، للتكرم والموافقة لجعل اللغة العربية لغتنا الرسمية الشرعية والوطنية، لأننا نحن إريتريون ومواطنون أصليون، واستعمال اللغة العربية كلغة وطنية ورسمية حق من حقوقنا، يقول هذا صاحب هذا المقال، وهي تكون أحد أهم الركائز من ثوابتنا الوطنية، ولا نقبل فيها من أحد أن يحدد ويختار لنا ماذا نقبل أو نرفض. نحن من يحدد ماذا نريد. يقصد الذين يعني يطالبون باللغة العربية لا يريدون التكرم من أحد سواء كان في الداخل، إنما هو حق من حقوق المواطنة أن تكون اللغة العربية لمن يريد أن يتكلم بها أو يتعلم، هي حق من حقوق الإنسان الإريتري، وكذلك هي من ثوابت الوطنية بدءا من الخمسينات حينما أقرت في البرلمان الإريتري عام 1952. لقد فجر أبناء الأحرار الكفاح المسلح من أجل الحرية والاستقلال، ومن أهم أسباب تفجير الثورة كما كان تهميش ومنع استعمال اللغة العربية كلغة رسمية، كما قال الشهيد عثمان صالح سبه: قضيتنا أو مشكلتنا هي عروبتنا، هي العروبة، والعربية هي مشكلة إريتريا. لذلك من ضمن أسباب الكفاح المسلح بعد الكفاح السياسي وإنشاء جبهة التحرير الإريترية كان من أجل اللغة العربية حينما ألقيت في عهد الإثيوبي. إلى فاصل قصير مشاهدي الأعزاء ثم نعود إليكم. السلام عليكم ورحمة الله مرة أخرى، وأهلا وسهلا بكم بعد فاصل قصير في حلقتكم الجديدة صراع اللغة العربية في البرلمان. وتوقفنا في أن تفجير الثورة الإريترية كان من أهم أسبابه تهميش ومنع استعمال اللغة العربية كلغة رسمية وطنية باستبدالها باللغة الأمهرية في المدارس. نحن كنا عنصر أساسي من الثورة الإريترية للحرية والاستقلال، ولقد دفعنا الثمن غاليا، واليوم بعد هذه السنين من النضال والتضحيات لا نقبل من أحد أن يحدد لنا خياراتنا ويفرض علينا لغات ولهجات لكي لا نستعمل اللغة العربية كلغة رسمية. كما ذكرت فرضت على الشعب الإريتري لغات الأم أن يدرس كل إنسان بلغة أمه، فكانت هنالك النتيجة 0 للذين درسوا بلهجاتهم أو بما يسمى لغة الأم. وكان تناقض هناك، مثلا الذي تزوج من النصرانية التي تتحدث بالتجرينية
والأب هو من البني عامر مثلا، كان يفرض على الشخص أن يدرس بلغة أمه، لا يدرس بلغة أبيه يتكلم مثلا بالتجرايت أو بالعربي، ولكن يدرس بالتجرينيا لأنها لغة الأم. وهذا مصطلح خاطئ جدا. لا يوجد شيء اسمه مصطلح اسمه لغة الأم ولغة الأب، إنما هي لغة عامة للجميع. ولحماية وحدة الشعب الإريتري ووحدة الأراضي الإريترية يجب على جميع الفئات الإريترية أن نؤمن بالمشاركة ونحترم الحقوق والخصوصيات والخيارات. لذلك نرى تخلف هذه الدولة منذ 30 عاما، لم يكن لها استقرار داخلي. الشعب كله هاجر إلى الخارج، وخاصة الشباب، منهم من غرق في المحيطات، ومنهم من مات في الصحراء جوعا، وهكذا. فكانت النتيجة هروب الناس من هذا الوضع البائس حتى الآن. وهذه الحقوق والخصوصيات لجميع القوميات والديانات التي يتكون منها المجتمع الإريتري، ونحن نؤكد للجميع بأننا لسنا مستعدين لتخلي عن حقوقنا مهما كان الثمن ومهما طال الزمن. لا نقبل الإقصاء والتهميش. للذين درسوا باللغة العربية في الجامعات العربية في الدول العربية همشوا وفرضت عليهم أن يتعلموا اللغة التجرينية، ومنهم من ترك، ومنهم من ترك التدريس، ومنهم من هاجر، وهكذا أرادوا أن يطردوا هذا العنصر العربي الذي درس بالثقافة العربية والإسلامية في البلاد. ولكن بعدها البلد ما زالت متخلفة من العصور الأولى. ونجد إذا ذهبنا مثلا إلى إريتريا في كل مدن نجد الجوامع الكثيرة، المساجد التي يخطب فيها العلماء باللغة العربية. لا يخطبون بلغاتهم الخاصة، إنما يخطبون في خطبة الجمعة باللغة العربية، ثم بعد الصلاة يشرحون ما قيل باللغة العربية. هكذا في بلاد إريتريا. فاللغة العربية أصيلة في إريتريا. المجتمع الإريتري يتكون من أصول وثقافات متعددة من قبل ومختلفة، ولكن تبسيط الأمور ورفع الشعارات لتمرير برنامج تجرنا إريتريا، معسلة تجرنا إريتريا، من قبل الحكومة الدكتاتورية والغير الشرعية، مثل حادي حزبي حادي لبي، قلب واحد وشعب واحد. ولكن هذا الشعار لم ينفذ، إنما الذي يحكم هي قومية واحدة وتفرض على الناس ما تراه. فنحن يمكن أن نكون قلبا واحدا، ولكن لسنا شعبا واحدا وموحدا. الواقع يقول نحن شعب متعدد الأعراق والثقافات. وهنا نريد أن نؤكد، يقول صاحب هذا المقال، وهنا نريد أن نؤكد بأن اللغة العربية هي أولا جزء لا يتجزأ من هويتنا، لغة ثقافتنا وتاريخنا، لغة ديننا وتراثنا وحضارتنا. حتى نجد النصارى الذين هم من أبناء مثلا الديانات الأخرى يتكلمون اللغة العربية، يدرسون باللغة العربية، وكانوا يتعبدون الإنجيل باللغة العربية لأنهم يتبعون إلى الكنيسة القبطية. بعد ذلك ترجمت إلى لغة التجرايت، ومن لغة التجرايت ترجمت إلى اللغة التجرينية، وهكذا. ونجد مثلا الآن في مصر وفي لبنان هناك نصارى لكن يتعبدون باللغة العربية، وهم ليسوا من عرب، أكثرهم ليسوا من عرب، إنما هم شراكسة ويونان وعجم، ولكنهم جعلوا اللغة العربية هي هويتهم. وهو تجد شعراء كثر في لبنان وفي غيرها كانوا يهتمون باللغة العربية،
ومن ضمنهم الشاعر خليل جبران. إذن اللغة التي توحد جميع القوميات المسلمة الإريترية، وهي لغة التواصل والتفاهم الأساسية والرئيسية بينهم، كانت كما كانت في الماضي وستكون في المستقبل بإذن الله. اللغة العربية هي التي توحد المسلمين. لذلك الخطبة كلها الذي يحضر في المسجد 9 قوميات، لكن الخطبة تكون باللغة العربية ويفهمها من يفهمها. هكذا لم يطالبوا أن تكون لكل قومية خطبة، وإلا لا يسع الوقت. إنما اللغة العربية هي التي توحد المسلمين بكل لهجاتهم وبكل جنسياتهم وقبائلهم. أكثر من 70% من الإريتريين يتكلمون ويفهمون اللغة العربية، وإن عدد مستعملي اللغة العرب بازدياد مستمر. حتى رئيس الدولة يتكلم باللغة العربية الفصحى، وكوادر الحزب الحاكم كذلك يتكلم باللغة العربية الفصحى. إذن اللغة العربية هي شاهدة وموجودة في القدم والحاضر، ولا يستطيع إنسان أن يقتلها، لأنها لغة حية ولغة قرآن خالدة بخلود القرآن وبخلود الإسلام. اللغة العربية كانت تستعمل في إريتريا أكثر من 1400 قبل الإسلام. قبيلة حبشة العربية التي جاءت إلى هذه المنطقة وكونت ما يسمى مملكة الحبشة كانت تتكلم اللغة العربية. وهكذا كل وثائقنا الرسمية، مثلا شهادة عقد الزواج، شهادة وفاة، أمور وراثية، مراسلات، كتابة رسائل، كانت باللغة العربية. وفي كل مراسيم الإسلامية نستعمل اللغة العربية، حتى في المولد النبوي مثلا، وفي المناسبات الدينية الخطبة تكون باللغة العربية، وبعد ذلك تكون باللغة التجرينية إذا كان مثلا في العاصمة الإريترية أسمرة، بما أنها يعني معظمهم يتكلمون التجرينية حتى من المسلمين فيفهمون ذلك. ولكن اللغة العربية هي التاج في كل المناسبات الإسلامية في أريتريا. أثناء الاحتلال التركي طبعا هذا فهمه، ليس يكون هناك احتلال لأنه لم يفرض لغته ولم يفرض هكذا، إنما جاء لمساعدة الدول الطراز، بلاد الطراز الإسلامي، عندما هجم الأحباش عليها فجاءوا، والأحباش استعانوا بالبرتقال والمسلمون استعانوا بالخلافة الإسلامية في ذلك الوقت أو الخلافة العثمانية، لم يكن هناك احتلال تركي لإريتريا. لكن هذا التواجد التركي المسلم كان أكثر من 300 عام في إريتريا. 300 عام كان وجود التركي في إريتريا. وبعد ذلك احتلال إيطاليا، لأن إيطاليا احتلت إريتريا وأنشأت مدن كأسمرة، وكانت تريد أن تستقر في هذه المنطقة، وفرضت اللغة الإيطالية. وكذلك جاءت بالمبشرين أو للدين النصارى، ففرضت الدين وفرضت اللغة العربية، اللغة الإيطالية. وإذن اللغة العربية كانت موجودة ومستعملة كما رأينا في الصحف التي كانت في عهد الإيطالي. كانت اللغة العربية جزء كبير منها في الصحف والمجلات، فلأهميتها كان يهتم بها الاحتلال الإيطالي ثم الاحتلال البريطاني. فيقول كانت موجودة مستعملة كلغة رسمية من قبل المسلمين في أريتريا. لذلك هي لها تاريخ في إريتريا منذ الطليان ومنذ الإنجليز. في التاريخ الإريتري الحديث أول حزب وطني إريتري رفع شعار ونضال من أجل الحرية والاستقلال هو حزب الرابطة الإسلامية الأريترية.
بزعامة إبراهيم سلطان كان يستعمل اللغة العربية لغة رسمية، وكذلك أبو الشهداء عبد القادر كبيري رحمه الله، والعالم الوطني مفتي الديار الإريترية المفتي إبراهيم مختار، وأبو الثورة الإريترية الشيخ إبراهيم سلطان، ومؤسس الكفاح المسلح وأبو الكفاح المسلح البطل والشهيد حامد إدريس عواتي كانوا يتكلمون بالعربية. كلهم كانوا يتحدثون ويخطبون بالعربية. الشيخ إبراهيم سلطان كان تحدث باللغة العربية ولأول مرة في الأمم المتحدة، كما ذكر أحد الكوادر السودانية، قال أول من تحدث باللغة العربية في الأمم المتحدة هو الشيخ إبراهيم سلطان الإريتري. كان تحدث باللغة العربية عند مخاطبته المجموع في الأمم المتحدة. هو يجيد اللغة الإيطالية ويجيد اللغة الإنجليزية، ولكن أراد أن يرسل رسالة بأن إريتريا هي لغتها اللغة الرسمية. ففي الأمم المتحدة للدفاع عن حقوق الشعب الإريتري، الناس الذين كانوا يدافعون عن إثيوبيا في الأمم المتحدة مثل العميل تدل باريو لن يتحدث ويخاطب الجموع باللغة التجرينية أو بأي من لغات الأمم المستعملة في إريتريا، إنما تحدث بالإنجليزية لنقص فيه. أما إبراهيم سلطان فتحدث باللغة العربية وخاطب المجتمعين باللغة العربية. اليوم في إثيوبيا بالرغم من أن أبناء التجراي سيطرون على الحكم بعد التحرير هذا أو بعد ما انتهى حزب منغستو هالي مريم على الحكم، الأمهرية هي اللغة الرسمية وليست التجرينية، لأن الأمهرية أصبحت لغة الثقافة في إريتريا. وكذلك الآن نجد فرضت على الإقليم تجراي بأن تدرس أو تدرس المدارس باللغة الأمهرية. مشاهدي الكرام، إلى حلقة جديدة قادمة بإذن الله، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.